اقتربنا بشكل جدا كبير لجديد سامسونج، وايضا لما نتكلم على جوالاتكم تصير مفاتيح للسيارات، وكورونا فيروس يطال المؤتمرات والاحداث العالميه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف وحلقة جديدة من أخبار أول بأول في التقنية والعلوم. أبدأ بالخبر الأول، وتسريبات توضح لنا أنه الجهاز القادم من شركة سامسونج أفضل جهاز قادم اللي هو ال S20 Ultra، حتكون الكاميرات حقته أكبر من المعتاد، نقدر نقول مجموعة كاميرات في مربع كبير. هذا المربع اللي بحيجي على ال S20 Ultra بيجيب معه قدرات تصوير 8K، بيجيب معه تصوير جدا ممتازة بالصور الثابتة، وأيضا حساسات بتفيد بالصور وإمكانيات الصور والتصوير بشكل جدا فائق. بس معليش، الشكل هذا هل تتوقع انه شكل ايجابي او لا؟ شكل زين لما تشوف جوالك بالطريقه ذي من ورا او لا؟ طبعا ابغاكم تشاركوا معي في التصويت، لانه واضح انه ارائكم قاعده تتفاوت على هذا الامر بين القبول وبين الرفض. شفنا مجموعه الكاميرات وطريقتها في نفس الايفونات ونقدناها بشكل كبير ونقدناها مع البيكسل. واضح انه هذا هو الترند الحالي، فتخيلوا بعد كم سنه كيف حتصير الجوالات من الجهه اللي ورا، يعني ايش كلها كاميرات بالطريقه ذي. شاومي سوت حركه ما كنا متوقعينها باعلان البوكو فون الجديد بوكو X2. هذا الجوال اللي قدروا من خلاله يجيبوا خصائص عاليه في كل شيء الا في المعالج، وقلدوا بشكل جدا كبير ال S10، واحد من انجح جوالات الاندرويد في عام 2019. هنا نتكلم على شركه بالعادة تنسخ وتضبط إمكانيات وتجيبها للناس كلها بسعر جدا جيد. نتكلم على $200 فقط المفروض الX2 يكون فيه، سعر منافس مع قدرة كاميرات جدا عالية، وأيضا كاميرتين أمام وأربع كاميرات وراء. الماجل حق الكاميرات من سوني، الكاميرات تصل إلى 64 ميجا بكسل، وأيضا الكاميرات الأمامية 20 و2. نتكلم على بطارية 4500 ملي أمبير. المعالج اللي قلت لكم مو مرة قوي، هذه من سلسلة ال700 من سناب دراجون، ولكن شحن 27 واط $200. لا معليش، البوكو X2 يمكن يكون واحد من أفضل جوالات الفئة المتوسطة الاقتصادية لهذه السنة، إن صح توفر هالجوال في المنطقة العربية. ومتشوق جدا أسوي له مراجعة ونشوف هل ال F1 حيكون له خليفة اسمها X2 من نفس بوكو. في سؤالي لكم، في الحلقة الماضية هل أغطي مؤتمر ال MWC اللي حيقام في برشلونة نهاية شهر فبراير؟ الحمد لله في التصويت 76% منكم قالوا لا تروح تغطي المؤتمر. حتى اللي قابلتكم في فعالية سامسونج كثير منكم قالوا لي لا تروح هناك، خلاص نبيك تسوي لنا محتوى واشياء زي كذا. فشكرا لكم، باذن الله ما حروح. خلاص الاعلان النهائي بالنسبة لي لن اذهب لمؤتمر الام دبليو سي، ولكن في المقابل سويت اشياء مو طبيعية عشان ان شاء الله يجيكم الاجهزة والمراجعات والاعلانات الاساسية اللي بتكون من الام دبليو سي ومن مختلف الشركات حاضرة من عندي في تك بيلز على أرض الحدث بإذن واحد أحد. الشيء الثاني أنه نفس المؤتمر قاعد يواجه موجة من المخاوف عن موضوع كورونا والفيروس حق كورونا اللي قاعد ينتشر عالميا. بوضح لكم مع تحديث كورونا اللي دائما تعودتوا عليه في نهاية الحلقة عن وش الشيء اللي صار في الام دبليو سي ومن الشركات اللي انسحبت. 10 سنوات محتوى انقضت والحمد لله، وتقريبا كل الفائزين، لا بالفعل كل الفائزين تم إرسال الجوائز لهم، وتم تأكيد الأمور والتحويلات وكل حاجة بفضل رب العالمين. في واحد منهم الله يهديه قاعدين نصلح المعضلة اللي هو وجدها معاه، فقاعدين نضبط الأمور، ولكن غير كذا أمورنا زي العسل. الكل استلم الجوالات. 31 آيفون توقعته إنه شيء جدا كويس. وشو الشيء اللي أقوى من 31 آيفون وشيء ممكن؟ لا يقدر يشطح لي على 60,000 آيفون. أوكي فقولوا لي اقتراحاتكم من الآن عشان نبدأ نبني الشيء القادم، وقريبا قادم بإذن واحد أحد. عن غير 10 سنوات محتوى، في شيء قادم قريب بنحتفل فيه بإذن واحد أحد هنا في تك بيلز. وسبحان رب العالمين إنه الكرم اللي احنا موجودين فيه من الاشياء اللي قاعده تصير. قال واجب نسوي لكم سحوبات ومسابقات زي هالامر، وابغاها للمتابعين، وابغى اقتراحات عشان المتابعين هم اللي يجوا. ما ابغى ناس بس تجي عشان المسابقه، ابغى ناس فقط اللي هم حابين هالمحتوى، اللي قاعد يعطون لايك واللي قاعدين يشاركون، هم اللي يحصلوا على الجوائز. حدث افكاركم مع جالكسي، واحد من اجمل الاحداث اللي حضرتها وكنت فيها متحدث، والحمد لله رب العالمين اكثر من 1000 حضور. وايضا الفيديو قريبا قادم لكم عن ملخص الاشياء اللي قلتها. تكلمت عن 4 قرارات صرت أمشي فيها مع حياتي في ريادة الأعمال، وأيضا بعضها في حياتي عامة. وأيضا أتكلم على الشيء الأساسي اللي قدمته معادلة من خلالها تقدروا تحصلوا على
معادله، ما حجيبكم اياها كامله، ولكن معادله من خلالها تقدر تحصل على النجاح والسعاده في الحياه، وطبقتها وعايش واموري زي الفل مع هذه المعادله والحمد لله رب العالمين. فكان حدث جدا جميل، قابلت ناس كثير منكم، صور خرافيه انتشرت، يعطيكم العافيه. جدا سعيد ومتشوق للحدث الجاي، يمكن كمان يكون مع جالكسي، مو مع جالكسي وبس، لا، في احداث حتكون ان شاء الله معاكم مع هواوي، وهذه الاحداث في الرياض، وايضا حتكون في مختلف مناطق المملكه باذن واحد احد. متشوق للتاكيد علشان اعطيكم التواريخ، دائما تلاقوا المعلومات هذه حاط لكم اياها على سناب شات، وايضا على انستغرام ستوري ويوتيوب ستوري. شيكوا على اليوتيوب ستوري، حتى هناك صار في محتوى. ننتقل شوي للايفون، والايفون القادم ايفون 12 طلع له بعض الماك ابس، بعض البيلدز، بعض البناءات، التوقعات اللي جايه من مصانع في الصين لامر الجهاز وشكله النهائي. هذا الشيء يصير في العادة لما يكون في شركات قاعدين يتعاقدوا مع شركة أبل علشان البنية الأساسية للجهاز أو لكفرات الجهاز، لا إكسسوارات الجهاز، عشان يبدأوا يجهزوا لها ويبدأوا يخططوا لها. وبعادة بعض الشركات الصينية تهرب هذه المعلومات، أو بعض موظفينها يسرب المعلومات. زرت بعض الشركات لقيت عندهم كفاءات جدا عالية في الأمن والأمان، وزرت بعض الشركات اللي لقيت معليش ما عندهم أي أمان في أي خبر أي معلومة. الحين لما نتكلم على الماك اب اللي شفناه يبين انه في 3 اجهزه، وهالاجهزه متوقع ايضا يكون فيها خدمه ال 5G كقدره تطرح لنفس المستخدمين اللي عندهم ال 5G في دولهم. ابل لو بالفعل اكدت انه هذا هو الجهاز مع الاطلاق النهائي المتوقع في سبتمبر، هنعرف انه في 4 حساسات اماميه، وايضا الكاميرات الخلفيه ستحتفظ بنفس الماكينيزم، ولكن الجسم له حواف افضل من الحواف اللي موجوده حاليا، تقربنا اكثر لنفس الايفون 5 اذا صح نفس القالب اللي طلع فيه التسريب. هل هو جميل ولا لا؟ شاركوني التصويت وقولوا لي هذا هو جميل او ما هو بجميل او ما فرق. وايضا متوقع في المستقبل مع التطورات الحاليه اللي قاعده تصير على منظومه الساعه من شركه ابل وايضا الجوال حقهم، حنتمكن من فتح ابواب السيارات بجوالاتنا وساعاتنا الذكيه. امر مو جديد، امر متاح اصلا مع بعض الشركات اللي اعلنوها كشركات المانيه، اتاحوا هذا الامر من خلال منظومه خاصه فيهم وتطبيقات خاصه فيهم تمكن فتح السياره من نفس الساعه، مش بتلامس الساعه مع نفس الباب، ولكن باطلاق امر من نفس الساعه لفتح الباب، ونفس الشيء مع الجوالات. فالفكره نفسها ما هي بجديده، ولكن انه الساعه نفسها تصير تبرمج المفتاح عليها، ولا قربت على نفس السياره زي ما انت تمسك الباب وتلاقي الباب فتح، تلاقي نفسك تلمس نقدر نقول هندل الباب او نفس الباب جنبه بنفس الساعه، او بالجوال تسوي له تاب وينفتح. هالامر حيكون من تمكين خاصيه ال NFC اللي نستخدمها حاليا في خدمه ابل باي وغيرها من خدمات الدفع مع نفس اجهزه ابل، بانها تتاح ايضا للسيارات وصانعين السيارات بانهم يحطوا هالميزه. يوتيوب لاول مره تصرح عن الارباح الضخمه اللي قاعده تجيبها من نفس دعايات يوتيوب، وقالوا 15 مليار، فعندنا اكثر من ناحيه الربح ويجينا فلوس اكثر منكم. الحين نوضح انه كل واحده من المنظومات لها اداره ولها تكاليف. يوتيوب من اغلى المنظومات اللي موجوده على كوكبنا حاليا لاداره المحتوى المرئي، كون انه لو شفنا الفيديوهات كل دقيقه يترفع اكثر من 20-30 ألف ساعة على يوتيوب، شيء رقم عجيب. يبين اسوي لكم حقائق جديدة عن يوتيوب، لأنه تخيلوا يوتيوب من سنة لسنة يفرق، فما بالكم سوينا حقائق عن يوتيوب من كم سنة والحين الموضوع اختلف جذريا بكمية المحتوى اللي تطلع، والفضل لله ثم لصانعين المحتوى والناس اللي كل ما قاعدين يسووا أبلود. تويتر تحجب الفيديوهات اللي فيها الغش العميق، الفيديوهات اللي تم تصنيعها باستخدام تقنيات الذكاء الاصطناعي لتمويه الأشخاص بأنه هذا الفيديو المصطنع هو فيديو حقيقي. بعض الفيديوهات تسربت وشفناها وأعلنت بشكل كامل من بعض المصادر إنها فيديوهات تابعة للغش العميق ديب فيك، وهذه الفيديوهات كانت أحيانا لبعض الرؤساء السابقين لبعض الدول. فهنا نلاحظ إنه في خطر جدا كبير يمكن يجي للشبكات الاجتماعية على وجود مثل هذه الفيديوهات. فلو شفنا منصة زي تويتر كويس إنهم طبقوا هذه السياسة. تخيلوا حساب رسمي من أحد الرؤساء يتم اختراقه ويتم وضع فيديو فيه غش عميق من نفس هذا الحساب، ويكون في الفيديو في أشياء لا يرضاها أحد أو شيء يكون جدا سيء من دولة لدولة، كونه حساب رسمي وحساب موثق وما يدروا الناس أنه هذا تم اختراقه أو لا إلى ما يتم التأكيد. فيديو زي ذا يمكن يسبب ربكة عالمية، كويس أن سياسات زي ذي يتم تطبيقها. أحد الدول الرائدة في صناعة الديب فيك، وش تتوقعوا؟ الصين.
اللي بجيها نهاية الحلقة وبقول لكم على تحديثات الشيء اللي قاعد يصير عندهم من ناحية كورونا. تصدقوا خليني على طول أكلمكم عن كورونا والتحديثات. أكثر من 500 شخص للأسف توفوا من ناحية هذا الفيروس في الصين. كندا أوجدت مدينة لعزل الناس القادمين من بعض الدول بالذات اللي جاي من آسيا والصين، يتم عزلهم إلى مدة 14 يوم. ليش 14 يوم؟ الفيروس نفسه إذا وجد في الجسم تبان الأعراض حقته من 2 إلى 14 يوم حتبان الأعراض. إذا عدينا ال 14 يوم نعرف إنه احتمالية إنه الآدمي ما في شيء أو الشخص ما في أي إصابة جدا عالية، فأموره كويسة. لو تكلمنا عن الصين قاعدة تعاني بشكل كبير، لأنه أصلا قاعدين نشوف بعض الأرقام زي 500 اللي ذكرتها و60 ألف حالة اللي أعلنوها بعض المنظمات عن الصين، ولكن أيضا في تعتيم إعلامي موجود في الصين عن كورونا من بداية أحداثه في ديسمبر، مما يجعل المعلومات الصينية عن هذا المرض جدا قليلة وتفنط أكثر من مرة إلى ما تطلع من مصادرها. ولكن لو شفنا بعض الدول الأخرى زي هونغ كونغ برضو طبقت سياسة الحظر أو الكوارنتين إلى مدة 14 يوم. أي شخص يجيها من بعض الدول بالذات من الصين 14 يوم يتم وضعه في غرف وفي أماكن مهيئة ككوارنتين. اليابان طبقتها وحطوهم في مكان جنب المرفأ، وفي بعض الصور اللي طلعت من شبكات التواصل الاجتماعي تبين بعض الأشخاص اللي قاعدين يتواصلوا عن طريق تويتر مع العالم الخارجي ويبينوا وش الوضع اللي قاعدين يعيشوه والوضع الرايق اللي قاعدين يعيشوه، بأنه كل شيء مهيأ لهم إلى ما تعدي ل 14 يوم بعدين يطلعوا ويشوفوا أهلهم لأنه يعرفوا أنه أمورهم طيبة. طيب ليش يصير هالأمر وليش يتم الحجر الصحي؟ الأعراض إذا هي موجودة عند أشخاص، وجدت من بعض الأبحاث الأخيرة أنه في أشخاص يسموا كاريرز حاملين، وبعض الأشخاص يوجدوا كحاملين فاعلين بشكل جدا كبير. الحامل الأول لنفس الأعراض أو الفيروس حينقل بشكل بسيط، أما الحاملين اللي نقدر نقول عندهم انتشار كثيف قادر جسمهم وبنيتهم على نشر المرض بشكل جدا قوي. فالحجر الصحي واحد من أأمن الأمور اللي تسويها المنظمات والدول في هذا الأمر لحماية الناس. حالات سجلت في بعض الأوطان العربية اللي عندهم نظام صحي وقاعدين يأكدوا الأمور على شبكات التواصل، وبعض الدول العربية للأسف في حالات تشاع على شبكات التواصل الاجتماعي ولكن لا يتم تأكيدها بشكل رسمي. أيضا لو انتقلنا على المضمار العالمي وتبعات كورونا، حنجد في مؤتمر أو مجلس الجوالات العالمي اللي قلت لكم في الحلقة خلاص ما ححفره اللي حيكون في برشلونة، بعض الشركات العالمية من صينية وغير صينية بدأت تنسحب من المؤتمر زي LG وZTE. هل الأمر خطير للدرجة؟ أوكي، الأمر فيه خطورة، ولكن اللي قاعد يتبع عالميا حاليا في هذا الوقت أخذ الحيطة والحذر. هذا هو الأمر اللي قاعد يتاح للعالم الحين، والدول اللي تأخذ الحذر والحيطة حتكون في مأمن أكبر بإذن واحد أحد، لأنها تكون ما فيها إصابات كثيرة. منطقي الكلام ولا لا؟ صحيح منطقي. خلينا أقول لكم بعض المجالات اللي تم تأثرها من هذا المرض. سباق الفورمولا اي تأثر، اللي حيقام في ثانية على 21 مارس. ايضا الفورمولا 1 في احد السباقات اللي هي حتكون التشاينيز جراند بري حتكون في 19 ابريل تأثرت. الاي اف سي كاب في كرة القدم اولمبيك كواليفاينج تورنمنت اللي حيكون في تشاينا واستراليا، بين تشاينا واستراليا. ايضا الايجن تشامبيونز ليج في مباراة تأثرت. نتكلم بعض المباريات الاندور تشامبيونشيب اللي حتكون نانجينغ في الصين. احداث كثيرة كلها مرتبطة بالصين تأثرت. الاماراتية وقفت الرحلات أو علقت الرحلات اللي لها ارتباط في الصين. التأثر حقيقي والوضع حقيقي اللي قاعد يصير، فهذه كلها احتياطات يا جماعة، احتياطات. وأيضا مع نفس الحيطة والحذر يكون الأمر الأساسي اللي بيننا كثقافة نشرها، مو نشر الشائعات، مو نشر المعلومات، مو نشر إنه صار وما صار وهذا شوف هنا اكتشفوه. الحيطة والحذر وأخذ البريكاشنز وثقافة تعليم الأطفال والأبناء كيف يقدروا يتعرضوا لهذا المرض. والحين يمكن ما عمري شاركت أشياء عائلية، ولكن أشارك شيء واحد. بنتي جت خايفة من المدرسة على مسألة الكورونا وما نقل بين الطلبة ومعاها نقل هذا الأمر أنه ترى جاء فيروس يسوي كذا وحيبيد البشرية وحيصير فينا كذا كذا كذا، فجت زعلانة من هذا الأمر تبكي. الفكرة التثقيف والتوعية ونقل الفكرة لهم بأمر حسن،
وتوضيح انه نعم في شيء زي كذا، ولكن في وقاية، في حذر، في هايجين براكتسز او نقدر نقول ممارسات صحية يقوم فيها الفرد حتحميه مو بس من هالمرض، من اشياء كثيرة في هذا العالم ومن امراض موجودة بيننا من سنوات. الانفلونزا احيانا بتكون اخطر من كورونا لو شفنا عدد اللي يموتوا في الانفلونزا في العالم كرقم، هذه الحين من اخر الاحصائيات اللي موجودة عندنا. فهنا نتكلم على الحيطة والحذر ونقل المعلومة واستباق نقل المعلومة لأبنائنا، وهذا الشيء اللي صار فيه كان المفروض قلنا له عن الأمر أنه قاعد يصير شيء زي كذا قبل ما تدرى من أحد، لأنه طريقة السرد والإعطاء حتشكل عامل جدا كبير مع أطفالنا وأبنائنا ومع المجتمع وطريقة الحرص. ونهاية الحلقة وكل حلقة عندكم فيديوين لا يفوتوكم. أول شيء السامسونج جالكسي A51، هذا الجوال اللي جاء بخصائص رائدة وبسعر جدا مغري. أيضا سويت لكم فيديو يقارن بين 3 ساعات ذكية يعطيكم مقارنة الأسعار والإمكانيات وأي واحدة فيهم تختاروا، فلا يفوتكم واحدة من هذه الفيديوهات. ودائما خليكم مشتركين عندنا في القناة، وسبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. أشوفكم على خير.